غادي ندير صاحبنا وما نقولش ليه بحال خيط، ولا راه عندي مخيط، حيت بغيت تخيط لي بحال هاد ال sac، بحال تخيطوا ليا. آه. ان شاء الله. هذا هو اللي وراه هذاك الشيء اللي قلت لك انايا. هذا حنا كناكلوا عند الاخر، هذا راه واحد اخر. اجي من هنا، اجي من هنا. هذا هو اللي كنا عندهم هذيك، ياك هو؟ عندها. عمر. لا، عندها الدراري. عندها الدراري. نشوف هذا. هو هذا، هو هذا. لا، حتى نرجع. عقلت على هذا السيد. دابا كي كديروا فطور، انت عندهم الغدا؟ لا، غدا ما فيش وقت، الدراري دروك. ايوا حنا يعني دابا واحد الساعة ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك. كلهم عندهم زوينات. ولكن هذاك السيد هذاك باقي كاع ما بدا يبدا لك قبل ما خلانينا. قال لك. بالعكس، خلي هذاك، خدي من عندك من المقله، عندهم الخرداد الخرداد. هذا بغا يبدا لك انت الاولى بالمقله، ما عرفتش دايز عليها. نعم. عادي ولا عادي، انا نقول لك كيفاش اللي درنا ال commerce بزاف، درنا ال commerce بكري. ملي تخيطي ال sac ب 40 درهم معايا للخياط، شحال غادي نضرب فيها تاع التماره؟ والله مشات به. شحال غنبيعو؟ ما كانت تبيع ب 200، 300، 300 درهم. علاش ديري e-commerce؟ ديري شوفي، ولكن ملكه والله شوفي، ولكن الا كنتي الواحد اللي كان داير حانوت، راه حانوت راه كتمشى ليه، ما غادي يبقى يقول لك 40 درهم، 50 درهم، فهمتي؟ prix fixe غادي يخدم. بس انا امينه، انا بغيت نخدم فيهم، بغيت ندير بهم commerce. ندير ماكينتي بنشلا. يا اختي، ماكينة ضروريه. ماكينتي، انا بغيت نخيط الخيط، انا احسن منهم، انا عندي الافكار. بصح كنا نمشيو ساعة ساعة للدار. نخيط ندير 10 ولا اييه، وتبيعي. شنو ما عرفتش دابا. قولي انا هادو دابا اللي عطاهم لي الفرد، ودابا راه غيجيو مع شي حاجة قليله، ما غادي. لا بالعكس، فين عمرنا شافوا بحال هذاك؟ ويلي ملكه، اجي نمشي عنده. سي الناصيري، bonjour، ça va؟ كي داير مع الصحاب؟ اجي دخل دخل، بغيت واحد.